السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. نبداو عدد اليوم جورنال فير بخبر عنوانه الكاف يخضعون جميع الرجاء لفحص المنشطات. وفي تفاصيل الخبر خضع بدر بانون مدافع فريق الرجاء الرياضي وزميله سفيان الرحيمي لفحص الكشف على المنشطات بعد المباراة اللي جراوها النسور الخضر امام فريق الزمالك المصري برسم اياب نصف نهائي دوري ابطال افريقيا امس الاربعاء. وبعد نهاية لقاء الرجاء والفريق المصري قامت اللجنة الطبية للاتحاد الافريقي لكرة القدم الكاف باجراء قرعة للاعبين الفريق الاخضر قصد اجراء فحص الكشف على المنشطات. وقع الاختيار بعد اجراء القرعه على المدافع بدر بانون والمهاجم سفيان الرحيمي، فيما اجرى الفحص من جانب الزمالك المصري كل من احمد السيد وطارق حامد. تساؤلات رجويه، هل حضر الفار في قمه الرجاء والزمالك؟ وفي التفاصيل خلفت القرارات التحكيميه في مباراتي الرجاء الرياضي ضد الزمالك المصري ذهابا وايابا برسم نصف نهائي دوري ابطال افريقيا جدل واسع لدى متتبعي كره القدم الوطنيه بشكل عام وعشاق الرجاء الرياضي بصفه خاصه. وقبل بدايه مباراه العوده امس الاربعاء شك جمهور بطل المغرب على ان اللقاء غيكون نسخه طبق الاصل لداك الشيء اللي حدث في الذهاب في الجانب المتعلق بالفار، خاصه بعد ما تم تغيير الطاقم البرتغالي المكلف بما هو تقني في تقنيه الفيديو باخر مصري بذريعه اصابته بفيروس كورونا قبل ساعات قليله من انطلاق المقابله. شك جماهير الفريق الاخضر سرعان ما تحول اليقين بعد ما رفض الحكم السنغالي مخيط نداي العوده للفار في لقطه اسقاط مالونغو داخل مربع عمليه الزمالك المصري. بعد ذلك تم التاكد ان الفار غير موجود وان الرجاء ضحيه تضليل مره اخرى على غرار مواجهه الذهاب. تساؤل الرجاويين على غياب الفار عندهم ما كيبرروا، فالحكم السنغالي مخيط نداي اكتفى بالتكلم مع نفسه وموه الكل على انه كيتواصل مع الغامبي بكاري غاساما الساير على تقنيه الفيديو الفار دون ما يرجع ولو لقطه واحده من المباراه. مدرب الزمالك المصري وحيي لاعبي الرجاء على الاداء الذي قدموه، وشكر جايمي باتشيكو مدرب فريق الزمالك المصري لاعبي فريقه بعد الفوز اللي حققوه امام ضيفهم الرجاء الرياضي بنتيجه 3-1 في اياب نصف نهائي دوري ابطال افريقيا على ملعب القاهره الدولي. وقال مدرب الزمالك المصري كنحيي لاعبي الرجاء على الاداء اللي قدموه خلال المباراه وكنشكر لاعبي فريقي على الاجتهاد والمثابره ديالهم. وضاف المدرب البرتغالي جايمي باتشيكو قال صحيح ان السيطره في الشوط الاول كانت لصالح فريق الرجاء الرياضي لكن الزمالك كان الاكثر خطوره على المرمى، وفي الشوط الثاني استطعنا اننا نسجلوا 3 الاهداف وضيعنا العديد من الفرص السهله. وبالمناسبه كنقدم تحيه كبيره لفريق الرجاء اللي كان خصم صعب للغايه. علي لوزيتش يكشف سبب غياب زنيتي عن مباراة افريقيا الوسطى. وكشف البوسني فايدا لوزيتش مدرب المنتخب الوطني على لائحة الاسود اللي غتخوض المعسكر الاعدادي استعدادا للمباراتين امام افريقيا الوسطى برسم مباريات الجولة الثالثة والرابعة من تصفيات المؤهلة لكأس افريقيا. وشهدت لائحة الناخب الوطني تواجد هشام المجد حارس مرمى فريق اتحاد طنجة كحارس ثالث للاسود رفقة ياسين بونو ومنير المحمدي. واكد فايدا لوزيتش خلال الندوة الصحفية اللي عقدها صباح اليوم ان غياب انس زنيتي حارس مرمى فريق الرجاء الرياضي على لائحة المنتخب الوطني كيرجع لاصابة اللاعب بفيروس كورونا، الامر اللي بعدو على فريقه مؤخرا. وشار ان الحارس كيحتاج الوقت باش يستعد لياقته البدنيه بحكم انه تشافى من المرض غير بالامس. خبر في نفس السياق بعنوان نجم رجاوي في اللائحه النهائيه لاسود الاطلس. وجه الناخب الوطني فايدا لوزيتش الدعوه لسفيان الرحيمي لاعب فريق الرجاء الرياضي للمشاركه في التجمع التدريبي للاسود استعدادا لمواجهه منتخب افريقيا الوسطى برسم تصفيات مؤهله لكاس افريقيا. واثنى فايدا لوزيتش بشكل كبير على سفيان الرحيمي ووضح انه تالق بالامس في المباراه امام الزمالك المصري وكان جيد في طلب الكره والحفاظ عليها. واكد الناخب الوطني انه سفيان الرحيمي عنده مؤهلات كبيره وخاصه يطورها اكثر، خاصه انه لاعب صغير السن وغيتالق بزاف في المستقبل في حاله مواصلته للعمل وتطوير مستواه لما هو افضل. رغم توديعه لدوري ابطال افريقيا الكاف تكافئ الرجاء وضمن فريق الرجاء الرياضي من حمليه مهمه من الكونفدراليه الافريقيه لكره القدم بالرغم من اقصائه من نصف نهائي دوري ابطال افريقيا امس الاربعاء ضد الزمالك المصري. وغيحصل الفريق الاخضر على مبلغ 875 الف دولار وهو المبلغ اللي كيخصو الاتحاد الافريقي للفرق المتاهله لنصف نهائي المسابقه القاريه. ومن شأن المبلغ المذكور انه ينعش خزينه النادي المتضرره ماديا في انتظار حصد الفريق الاخضر ان شاء الله لقب البطوله العربيه للانديه البطاله اللي كيتعتبر هدف رئيسي هذا الموسم بالنظر للقيمه الماليه ديالو واللي كتفوق 6 ملايير سنتيم. بدر بانون يوقع رسميا عقد انضمامه للاهلي ويجتاز الفحص الطبي بنجاح. وفي تفاصيل الخبر وقع بدر بانون مدافع فريق الرجاء الرياضي بشكل رسمي عقد انضمامه للاهلي المصري خلال فتره الانتقالات الحاليه مباشره بعد وصول بعثه النسور الخضر لمصر. واكد الصحفي الرجاوي انور شفيق
القريب من البيت الاخضر ان بانون كان اجتاز الفحص الطبي بنجاح قبل توقيع العقد، فضلا على التقاط الصور الرسميه الخاصه بالصفقه. ومن المرتقب باش يودع بدر بانون لاعبي فريق الرجاء الرياضي اليوم الخميس اثناء رحله العوده لارض الوطن، ومنتظر باش يجمع اغراضه ويلتحق بفريقه الجديد في ايام قليله المقبله. جدير بالذكر ان فريق الرجاء الرياضي غيحصل على مبلغ 2 مليار سنتيم مقابل انتقال المدافع والمتالق الاهلي المصري، علما ان الفريق الاخضر اشترط الحصول على المبلغ دفعه واحده ورفض فكره تقسيم الاشطر لحاجه الفريق الميزانيه من سيوله ماليه من اجل اداء مستحقات لاعبيه وطاقمه التقني. الرجاء الرياضي سيتعرف اليوم عن منافسيه في الدور الاول لدوري ابطال افريقيا، وفي التفاصيل غتجرى قرعه عصبه الابطال الافريقيه الخاصه بالدور التمهيدي والدور الاول اليوم الخميس، واللي من خلالها غيتعرفوا فريقي الرجاء والوداد على منافسيهم خلال النسخه المقبله. وافاد الكونفدراليه الافريقيه لكره القدم فريقي الرجاء والوداد من الدور التمهيدي من المسابقه المقبله لدوري ابطال افريقيا موسم 2020-2021 بعد خروجهم من الدور النصف النهائي امام الاهلي والزمالك. وغتنطلق جوله الذهاب للدور التمهيدي من عصبه الابطال الافريقيه الموسم المقبل في ايام 20-21-22 نوفمبر الحالي، والاياب في الفتره الممتده ما بين 27 و 29 من نفس الشهر. وغتقام مباريات الذهاب من الدور الاول واللي غيخوضها فريق الرجاء في احد ايام 11 12 13 دجنبر المقبل، فيما الاياب غيتلعب في الفتره الممتده ما بين 20 و 22 دجنبر. كان هذا اخر خبر رجوي في عدد اليوم من جورنال فاب، في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع، ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو، وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.